سنة 2023 طبقا لحسابات الوحدة الاقتصادية عندنا، ودي وحدة اللي هي بتحسب رسوم العبور، وحدة بتحسب كل صغيرة كبيرة، عشان كده رسوم العبور بتطلع مع حد بيتكلم كلمة بتقول إن 2023 هيبقى عندي 97 سفينة مش هقدر أدخلها خلاص تتذكر، فبالتالي هيقعد يوم ويومين، التكلفة عليه تزيد، يقلل تصنيف قناة السويس، مش هيجيلي لو ظهر فكر في قنوات بديلة في المنطقة. لازم أفكر من دلوقتي إن أنا كمان 10 سنين يبقى شكلي إيه؟ طب أنا خدنا مع مشروع التنمية إزاي؟ أنا أحسن الخدمة البحرية وأحسن المارين سيرفيس بتاعتي كلها. بدأنا نفكر وحطينا الفكرة بالكامل. يوميها كان، وأنا بقولها دايما القصة دي، سيادة المشير السيسي رئيس الجمهورية بيكلمني في موضوع تاني خالص، فقلت له فندم أنا كان عندي دولة رئيس الوزراء النهارده وعرضت عليه الفكرة الفلانية. قعد ساكت وبعدين قال لي طب ربنا يوفقك وشد حيلك. ربنا يوفقك وشد حيلك، فقررت إن الموضوع إيه؟ دمج كده يعني. فأنا 6:30 الصبح بيكلمني أنا آسف أزعجتك. قلت له لا. قال لي صحتك؟ قلت له قال لي طب أنا مش تقول لي؟ تقول لي عشان الكلام اللي أنت قلته لي. قلت له عشان الفكرة يعني قلت له دي فكرة رائعة وقابلة للتنفيذ تماما ومحسوبة بيك. فلا هتبقى خرائط. وبدأ المشوار بقى من هنا. في فرق بين الفكر والفعل. انت ممكن تفكر زي ما تفكر، لكن تحول الفكر الى فعل ده محتاج قائد يبقى في ظهرك ووراك ويدعمك وهو بيسأل في كل التفاصيل في كل عمل. مقتنع تماما بالفكرة وبالجدوى الفنية أو الاقتصادية والملاحية وكل حاجة اتعرضت على سيادته. ولقيته بيقول لي احنا كده كمان اسبوعين فتح قناة جديدة تاسع، شوية عليا من اسبوعين دي لسه لازم نجهز كويس. وانا وهو طبعا او هو وانا تعلمنا في فن القيادة او ان لازم الكلام يتبعه اجراء. للاسف احنا في مصر كتير جدا ناس اتكلمت ولم تتبع هذا الكلام بالاجراء، فبيفضل الكلام كلام لوحده. فقائد الشاطر بيعمل اجراء وبعدين يتكلم. فكان الاتفاق ان احنا نعمل اجراء وبعدين نعلن عن الموضوع. فكان المفروض انني كمان 15 يوم لا خليك على 26 يوليو ده تاريخ تأميم قناة السويس اللي الزعيم الراحل جمال عبد الناصر أمن في قناة السويس. وانا نفسي يبقى ده عيد القومي بتاع قناه السويس وليس العيد القومي بتاع محافظه اسكندريه. ونعزم فيه اسره الزعيم الراحل جمال عبد الناصر، قال لي اسره الزادات كمان. اتفقنا على 26 يوليو، بس كان قبل العيد بيومين تقريبا 3 ايام، كان العيد 29 وكان الشرق لسه ما جاش شويه، وكنا عايزين نجيب معدات الحفر وكل حاجه تبقى في الموقع بحيث لما نعلن احفر ميبقاش فيه جاب، يبقى فيه مصداقيه كامله في الكلام اللي بيتقال. وفعلا اللي حصل ان احنا قعدنا، هو بس قبليها بكام يوم كده قال في اخبار كويسه هتسمعوها وهتفرحوا بيها، وانا بتعامل مع مختصين بس، وطلب مننا ان احنا نحافظ على سريه الموضوع ونجحنا تماما. اتقال القرار، اتقال على طول الفعل. كانت لفتة جميلة من سيادته انه خد الولاد الصغيرين وخد الشباب ونزل عشان يقول ان المشروع الجاي ده مشروع الولاد دول ومشروع الصفر او مستوى سطح الايه؟ البحر. بعد كده تدخل بقى بتبدا تظهر الميه، احنا بنخش بقى بالكراكات بتاعتنا، حاجه اسمها الكراكات، قوه بقى سحب رهيبه، ودي اللي بتسحب الرمله المشبعه بالايه؟ بالمياه، وتضربها في احواض ترسيل. فالحجم اللي جاي حجم كبير جدا، لانه عباره عن 35 كيلو. هو بيحصل يعني منسيب هنا 6 متر 7 متر 8 متر، ده لحد ال 24 متر تحت. لو عمق القناه الاصليه اللي ما اقدرش امشي مركب في قناه باعماق وامشيها في قناه ثانيه باعماق، لازم المواصفات دي تبقى مطابقه لمواصفات
دي. وبالمناسبه برضه عشان ما يحصلش انتوا ناس قانونيين، اتفاقيه القسطنطينيه تسري على الاثنين، يعني مفيش اي تغيير في الايه؟ الاتفاقيه، لان دي جزء من قناه السويس، مفيش اي تغيير في الاتفاقيه. بالتالي احنا هنعمق 35 كيلو ل 24 متر تحت، وعرض 340 متر في عرض القناه. وزي ما حد سال على الردم ده بقى كله، لازم يطلع على احواض ترسيب بمواتير ضخم تنطر لمسافه 2 و3 كيلو بعيده عن القناه الاصليه. وهو طلب سيادته ان يتعمل فيه 5 قنوات فرعيه يتعمل عليهم منتجعات سياسيه وحياه مجتمعيه ومرسى اليخوت، لان القناه حياه. القناه حياه، وزي ما قلت لما اتعملت قناه السويس ما كانش في غير مدينه السويس، ما كانش في بورسعيد ولا في الاسماعيليه. اتعملت القناه اتولدت الحياه على طول المجرى. القناه الجديده او قناه السويس فين؟ في الشرق، في سيناء. قنوات الفرعيه فين؟ في سيناء. هنربط سيناء كمان ب6 افريق، 3 في بورسعيد و3 في الاسماعيليه. في سيناء. احنا كل ده ليه؟ عايزين نتعلم من الماضي. احنا سيبنا سيناء ونبناها بالكلام، وكل عيد 25 ابريل نتكلم على سيناء لا، المره دي فعل ولا ينسى الكلام. كل الحرف اللي انتوا شفتوه ده في الشرق، تمام؟ والمشاريع حتى مشروع التنميه منطقه قناه السويس اغلبه في شرق التفريع الجزء ده. احنا عايزين سيناء يبقى في حضننا ومربوطين عشان ما تتحولش في يوم من الايام انها تبقى وبال علينا، ونضطر ان احنا نخلي قواتنا المسلحه تدافع عن حدودنا ضد ناسنا، وده اكبر غلط ممكن تقع فيه يعني مصر. فالمشروع بقى احنا سمينا الموضوع ده كله الحلم المصري العظيم، بينقسم لقسمين: مشروع تنميه منطقه قناه السويس اللي هيتبع الحكومه المصريه، مشروع حفر قناه السويس الجديده ويتبع قناه السويس. قناه السويس لها اتفاقاتها الدوليه، تمام؟ وقوانينها الموقعه عليها، واحنا بنحترم كل الاتفاقات الدوليه اللي احنا موقعين عليها، والعالم بيحترمنا من خلال احترامنا لهذه التوقيعات. قناه السويس لا تفرق بين عالم دوله وعالم دوله اخرى، وده سر النجاح. نعامل كل الدول زي بعض. قناه السويس لا تمنع سفينه من المرور فيها غير في 3 حالات: يا شايله مخدرات، يا شايله تجاره رقيق، في حاله حرب معلنه مع جمهوريه مصر العربيه. بالتالي العالم بيقيسك، انت راجل محترم تحترم اتفاقاتك، محافظ على قناه السويس، مأمنها، ماشيه زي الساعه. احنا عندنا المرشد لازم يطلع على المركب في التايم بتاعه، ما يقدرش يتاخر دقيقه. المسافات ما بين السفن وهي ماشيه واحده، لو مركب اتاخرت ممكن المركب اللي وراها تخبط فيها. فبالتالي احنا يعني زي الساعه في قناه السويس، منضبطين جدا جدا جدا، وده سر نجاح اي عمل اللي هو الانضباط. لو ما فيش انضباط ولا تهاون، يعني المرشد لو جه قدام محطه مراقبه دقيقه بدري بيتحاسب، لو جه متاخر يتحاسب. ليه؟ لان دي فلوس ناس وممكن يتسبب في حادثه. فبالتالي احنا هنا منضبطين جدا الحمد لله. العاملين كلهم وطنيين جدا، جايين يحافظوا على هذا المرحله في ظل اصعب الظروف اللي مرت بيها مصر. محدش وقف الملاحه. زي ما احنا كان في القرن 19 كان مشروع قومي العملاق حفر قناه السويس، في القرن العشرين كان مشروع قومي العملاق بناء السد العالي. ان شاء الله يكون في القرن 21 المشروع القومي العملاق مشروع تنميه منطقه قناه السويس وحفر قناه السويس الجديده. وربنا يدينا ويديكم طول العمر، ونفرح بمصر ونأمن اولادنا واحفادنا في المستقبل اللي جاي ان شاء الله. شكرا. في بلاد الشعب المصري. الحقيقه استعراض سيادتك خلاني اتذكر عده محطات رئيسيه كانت مرتبطه بقناه السويس. المحطه الاولى هي محطه انشاء قناه ذاتها وبدايه الحفر اللي بدات سنه 59 تقريبا،
حفرها الشعب المصري بضوافره بايديه، لا بكركات ولا برافع ولا باي امكانيات تكنولوجيه. فقعد 10 سنين لغايه ما عمل لنا قناه رفيعه المستوى والقامه افتتحت. ايضا في محطه ثانيه تعلن العالم ميلاد دوله جديده في مصر بافتتاح قناه السويس الاول. المحطه الثانيه لها كانت محطه الانتكاسه اللي احنا مرينا بيها في 67 وفقدنا بيها قناه السويس. فقدنا فيها السيطره على ادارتها نتيجه ما حدث في حرب 67. لكن جاءت بعد سنوات قليله المحطه التاليه محطه 73 اللي استرد فيها الشعب المصري والقوات المسلحه هذه القناه بشكل يعني يشعر كل الدنيا بالفخار، فخار كل مواطن مصري بابناء القوات المسلحه اللي عبروا هذا المانع اللي احنا بنشوف مدى صعوبته حتى واحنا بنعديه بالشكل التالي. كيف استطاع الشعب الجيش المصري ده انه مش بس يعبر، ده يعبر ويسيطر ويتحكم وينتقل. قبل ازاله خط بارليف، او يعني خط بارليف كان اخر وعقبه اخرى. المحطه تسبق دي ايضا كانت محطه تامين قناه السويس. ولما نيجي نضع كل هذه المشاهد نقول ان هناك محطه جديده اضيفت، وهي محطه انشاء الفرع الجديد لقناه السويس. هذا الفرع او هذه الاضافه تنقل المشروع من مجرد ممر مائي له قيمه ووزن دولي الى مشروع تنموي كبير في مصر. مصر هتبقى من وراء حاجه ضخمه وحاجه كبيره جدا نحن نتمنى باذن الله ان نصل اليها. العامل المشترك في كل هذه المحطات هو الاراده المصريه. اراده الدوله والمجتمع والشعب عندما تتحد تحقق المعجزات. في هذه المحطات نجحنا، وانا استشعر ان هذا المشروع جمع الشعب المصري في محطه في غايه الخطوره، لان المشروع ده مش مجرد انشاء افكار فقط وفعل هذه الافكار. انت المناخ اللي بنبني فيه هذا المشروع مناخ ارهابي، في ارهاب بيتهددنا، في عقبات اقتصاديه بتتهددنا، في مشكلات سياسيه في المجتمع الدولي حوالينا. انت بتعمل المشروع ده وحواليك كل ده تحدي تاني، وده تحدي لا يقل اهميه عن قيمه المشروع ذاته. انك تعمل مشروع في ظروف صعبه اشبه بعبور قناه السويس، انك تعبر القناه وانت ايضا في ظروف صعبه تحت اطلاق النار وتحت الصواريخ وضرب الطائرات، انت استطعت ان تعبر. الان احنا بنعمل مشروع بعبور جديد بقيمه جديده مضافه للشعب المصري. انا باعتباري نقيب المحامي وممثل ورئيس اتحاد النقابات المهنيه ورئيس اتحاد المحامين العربي اللي بيشرف اعضائه في الوجود معه، يعني بنشعر بالفخر والاعتزاز ونقدم كل التقدير والامتنان لكل ابناء قناه السويس وكل العاملين في القوات المسلحه اللي بيحموا قناه السويس واللي بيحموا المشروع واللي بينفذوها واللي بيحمونا من اول ما دخلنا، من اول ما اتحركنا من القاهره لغايه ما وصلنا الى مقر الهيئه. هذا التقدير انا برفعه لسيادتك تقدمه لكل ابنائنا، كل اخواننا، كل زملائنا العاملين في الهيئه. نتمنى ان ياتي العام القادم لنحتفل ونكون شركاء معكم في احتفاليه كبرى لا تقل اهميه ولا قيمه عن الاحتفال الاول بافتتاح قناه السويس.